Salut à toutes et à tous, j'espère que vous allez super bien, j'espère encore une fois une parfaite journée. Alors aujourd'hui, dans cette vidéo, nous commençons, Inch'Allah, une nouvelle méthodologie, un nouveau plan concernant la production écrite. Alors, votre attention s'il vous plaît, Inch'Allah, هنعلمكم ou هنوريكم منهجية comment écrire une expression écrite. لأن هذه المنهجية bien sûr considère pour nous comme quoi comme un support. يعني هذه المنهجية كتعتبر بالنسبة لنا حنايا بحال شي support يعني الدعم اللي غتحاول تخلينا نعبروا كيما بغينا على واحد الموضوع معين. C'est bon? Alors votre attention s'il vous plaît. غنبداو على بركة الله. Alors comme vous voyez, plan simple. Déjà شرحت لكم يعني في اللايف قلت لكم بأن plan simple فيه deux phases. عندنا واحد الفاز اللي كتعبر على الدفاع وعندنا واحد الفاز اللي كتعبر على الانتقاد. critiquer quelque chose, critiquer un sujet, critiquer une idée, critiquer مثلا واحد الأطروحة معينة, une thèse. أو لا ممكن défendre, alors c'est à défendre الدفاع على واحد idée أو لا على أطروحة أو لا على فكرة أو لا على يعني n'importe quelle situation تحطت لنا خاصنا نحاولوا نعبروا بالطريقة ديالنا. لأن بلان سامبل فيها دو بول أو بيان دو فاز. هادشي كامل شرحته يعني في اللايف بواحد الطريقه اللي هي بسيطه باش كلشي يفهم معايا. الوغ سا فو دي كوا ان بلان سامبل. يعني شنو هي بلان سامبل اصلا؟ يعني شنو هي بلان سامبل؟ قلنا بان هي افي بيرسونيل او لا ممكن واحد الحكم او لا واحد الطريقه باش نعبروا او نفكروا على واحد سوجي معين. ركزوا معايا في الديفينيسيون. سا فو دي كوا بلان سامبل؟ الوغ بلان سامبل est un jugement, avis personnel ou bien manière de penser. يعني قلنا لكم بأن بلان سامبل إما نعطي واحد الحكم داكوغ، إما هاد الحكم يكون واحد الابريسياسيون نيجاتيف أو الابريسياسيون يعني بوزيتيف. هادشي كامل شفنا يعني بيان سور في لا موديليزاسيون، أو لا افي بيرسونيل رأي شخصي، أو لا مانيير دو بونسي أو لا واحد الطريقة ديال التفكير. علاش هادشي كامل؟ علاش؟ إما على سوجي أو لا اون ايدي أو لا une thèse أطروحة أو لا فكرة أو لا sujet ou bien un ensemble de sujets. يعني ممكن نحكموا على واحد الموضوع، ممكن نعطي واحد الرأي ديالنا الشخصي، ممكن نعطي كومون جو ديغي واحد الزاوية ديال طريقة التفكير ديالنا على واحد الأطروحة ولا فكرة ولا موضوع معين. qui n'implique pas que ceci soit juste ou non. اللي ما كتعطيناش الحق إلا نقولوا واش هي حقا داك الشيء اللي كاين واش فغي، c'est-à-dire جوست صحاح او نو او لا. يعني هذا هو البلان سامبل. صافي دي كوا بلان سامبل؟ كنعبروا على الراي ديالنا الشخصي او لا كنعطيو افي بيرسون ديالنا او لا حكم ديالنا على يعني واحد لا سيتوياسيون معينه. يعني هذه هي بلان سامبل. دونك كما لاحظتوا معايا وكما شفتوا معايا وكما شرحت لكم بان عندنا 3 فاز. عندنا لانتروديكسيون وعندنا ديفلوبمون وعندنا لا كونكلوزيون. En fait, on a 3 phases اللي خاصنا نحترموها ونكونوا ان شاء الله ونجيبوا النقطه ديالنا يعني كوم il faut وتكون يعني ممتازه. alors نبداو على بركه الله بالانتروديكسيون. alors comme vous voyez, alors نبدا بالانتروديكسيون. sans aucun doute. alors هاد l'expression هادي غتلقاوها بهاد لا couleur. ce sont quoi? ce sont des connecteurs logiques. connecteurs logiques روابط منطقيه ضروري خاصني ندخلهم في الكتابه نتاعي ضروري. يعني غنحاول ان شاء الله نرسل لكم يعني واحد مجموعه من لي زيكسبريسيون اللي كتحاول تبين لنا بانهم يعني راهم روابط منطقيه ممكن ندخلهم. انا ممكن مثلا ندير مثلا دو نو جور ممكن نكتب مثلا سون اوكان دوت يعني جيكسبريم كوم فو فولي نعبر كيف بغيت. سون اوكان دوت يعني بدون شك. لا تيماتيك دو يعني الموضوع دو نقول الاسم ديال لو سوجي اللي عندي. واش الترافاي
واش مثلا لو مارياج، واش مثلا الشعوذه مثلا اي انسي دو سويت. يعني كنقول اسم موضوع اللي عندي نهار الامتحان الجهوي او اللي عندي او اللي مطلوب مني خاصني نكتبو. لا تيماتيك دو اي دون فالور primordiale، عندها واحد القيمه يعني جوهريه. ainsi certains lui trouvent une explication، لان بعض كنشوف بان لقى واحد الشروحات لوجيك او بيان ايلوجيك. انا غنحاول نقول بانهم راهم لوجيك، قالوا بان يعني لقى واحد الشروحات على هذا الموضوع هذا. باغ اكزومبل مثلا واش ترافاي، نقول بان راه لوجيك. مثلا الشعوذه راه ايلوجيك باغ اكزومبل، وحده فيهم. دوطخ سون، والاخرين يعبروا، دوطخ سون بليتو اوبتيميست، متفائلين في هذا الموضوع او لا بيسيميست في هذا الموضوع، يعني حسب السوجي. الا كان كيبان لكم نتوما يعني راه فيه دو كوتي، الناس كتقول بان راه منطقي والناس كتقول بان راه غير منطقيه او لا متشائمه من هذا الموضوع. حنا غنشوفوا اكزامبل وغنحاول نعبروا يعني على هذه الطريقه هذه. باغ كونسيكون، نتيجه على ذلك، علاوه على ذلك، داكوغ فوالا يعني اللغه العربيه راه لا بوليميك طون éclaté entre les deux ne cesse de prendre l'envergure. بان الجدال عطانا يعني واحد يعني طون اكلاطي، يعني فاجرين بزاف ما بين هاد جوج ديال الاراء اللي ما توقفاتش على الامتداد ديالها. بمعناه عندنا واحد الكوتي تيقول راه لوجيك، وعندنا واحد الكوتي اللي هو متشائم منه او لا ايلوجيك منه. داكوغ، غنحاول اكزامبل اكزرسيس ابليكاسيون في اخر الفيديو، غتشوفوا كيفاش نعبروا على هاد الطريقه هذه. دايوغ اضافه حتى هي كونيتولوجيك، quel ou bien quel اللي عندها L 2 L E، c'est-à-dire le sujet il est qu'un masculin كندير quel، le sujet il est qu'un féminin كندير quel à la fin LE. D'accord, attention. Quel serait donc notre avis à ce propos concernant ce sujet؟ alors شنو غادي يكون يعني الرأي ديالنا الشخصي حول هذا الموضوع؟ point interrogation. Serons-nous du côté de la première partie ou bien de la deuxième partie؟ واش حنا غنكونوا من جهه ديال لا بارتي الاولى، ستادير الناس اللي هما كيشوفوا هذا الموضوع واش منطقي، او لا الناس اللي كيشوفوا يعني هذا الموضوع بانهم يعني متفائلين به متشائمين به، او لا حنا معاهم ولا ما معاهمش، على حسب يعني الموضوع اللي غيحكم علينا. سي بون. دونك فوالا ce sont de quoi ce sont des questions. alors les questions ouvertes اللي غيسمحوا ليا نعبر في لو ديفلوبمون، لان هادو فهما كيسمحوا ليا باش نعاود نعبر في الديفلوبمون. تري بيان. اي ميتنون اون فا باسي لا بارتي ديال لو ديفلوبمون اللي هي منين غنجيبوا النقاط وغنربحوا النقيطات ان شاء الله. ركزوا معايا مزيان. بيرسونيلمون حتى هي كونيتولوجيك، يعني كاع هادو كتلقاهم يعني باش بهاد لا كولور جو كروي بلو، يعني سو سون كوا سو سون دي كونيتولوجيك روابط منطقيه. بيرسونيلمون شوف دخلت لو برونون بيرسونيل جو، انا اللي كنعبر انا اللي كنقول. داكوغ، جو تروف كو لو سوجي، كنلقى او لا كنشوف او لا كنوجد بان هذا الموضوع اسم الموضوع اللي عندي شنو هو دو، واش لو ترافاي، واش ليكسلافاج، واش لو مارياج، واش كيستحق ميريت، يعني اذا كان يستحق نكتب ميريت، الا ما كانش يستحق نقول نو ميريت با. وحده فيهم اتونسيون، نقول اسم موضوع لو نون دو سوجي نقولو واش كيستحق او بيان ما كيستحقش، على حسب النظره ديالي انايا على الموضوع. الا كان كيستحق غنقول علاش، الا ما كانش كيستحق غنقول علاش. باغ اكزومبل لو travail. Je trouve que le sujet du travail mérite une attention particulière. واحد الانتباه خاص. Une attention particulière. هذه بالنسبة لو travail أنا قلت كيستحق. إلا ما كانش كيستحق باغ اكزومبل شي موضوع مثلا الشعوذة. الشعوذة la superstition. الشعوذة. Je trouve que le sujet de la superstition ne mérite pas une attention particulière. ما كيستحقش واحد الانتباه خاص. صافي؟ على حسب السوجي هو كيحكم عليا. Car il est parmi les sujets rares, نادرين أو le courant. على حسب أنت أو نتوما أو نتي. يعني إلا كان تيبان لك هذا الموضوع واش هو غار نادر غتقول علاش.
داكوغ غتكتب غار الا كان كورون يعني اعتيادي موالفين كنسمعوا به وداير يعني في المجتمع ديالنا غتكتب كورون وعلى حسب الموضوع مثلا الترافاي راه كورون داكوغ دو نوتر في كوتيديان في الحياه ديالنا اليوميه او لا يعني يوميه بهذا المعنى سي بون alors par conséquent حتى هي رابط منطقي je soutiens ma conviction de voir les choses mon penchement par un certain nombre d'arguments j'en cite à savoir انا قلت بان الموضوع كيستحق خاص نقول لي زارغيمون علاش d'abord argument الاول ensuite argument 2 plus exemple اما من لاكtualité من المجتمع ديالنا من الواقع ديالنا او بيان دي زوفر او لا مناش من المؤلفات عندك الحق تكسبريمي في لي زيكزامبل كيف بغيتي المهم وحده فيهم خاص تكون فيها اكزامبل اما في الاولى ولا في الثانيه ولا في الثالثه اونفان نقول ارغيومون 3 بمعناه قلت بان كيستحق غنقول علاش قلت ما كيستحقش غنقول علاش خاص يعني 3 زارغيومون اللي هما بيرتينون اي لوجيك منطقيين وذات معنى وذات صله في الموضوع تعبر مثلا على الترافاي علاش هو كيستحق يعني واحد اتونسيون بارتيكوليير غتقول علاش وي الترافاي راه كيسمح لنا مثلا ديفلوبمون مثلا في المجتمع ديالنا اي انسي دو سويت هذا الارغيومون الاول اي انسي دو سويت الوغ ليسونسييل خاصكم هنايا تكونوا يعني تعرفوا كيفاش تجيبوا لي زارغيومون كونسيرنون واحد الموضوع معين غنعطيكم يعني اكزامبل وغتفهموا معايا مزيان خليكم معايا فاش على فان دو لا فيديو دابا غتجينا في لا بارتي ديال لا كونكلوزيون الخاتمه فينالمون حتى هي رابط منطقي alors enfin ensuite d'abord ce quoi ce sont des connaissances logiques روابط منطقيه finalement il s'est avéré que le sujet يعني أخيرا يتضح لي voilà avéré d'accord يعني الإيضاح بالمعنى il s'est avéré que le sujet يتضح لي بأن ونحاول نسمي le nom du sujet اللي عندي نحاول نذكره nécessite une attention particulière يعني راه من الضرورة خاصة يعني واحد الانتباه خاص car علاش il a montré son importance أو لا son inefficacité على حسب الموضوع إلا كان travail دونك راه يعني كيستحق يعني واحد الانتباه particulier car il a montré son importance لأن كيبين لينا الضرورة والأهمية ديالو مثلا شي موضوع ما عجبكش غتقول بأن son inefficacité وحده فيهم داكوغ إلا كان موضوع إيجابي غتقول importante إلا كان موضوع نيجاتيف موضوع اللي هو غير إيجابي غتقول inefficacité c'est pourquoi ولذلك وعلاش il faut lui accorder خاص نكونوا accorder داكوغ نتشبتو او لا نقولوا il ne faut pas lui accorder وحده فيهم الا كان مثلا importante غتقول il faut lui accorder الا كانت inefficacité غتقول il ne faut pas lui accorder d'accord par exemple travail c'est pourquoi il faut lui accorder une grande valeur estimable يستحق يعني واحد القيمه يعني جوهريه على هذا لو سوجي هذا donc voilà c'est ça يعني la mythologie concernant bien sûr le plan simple كنعبر باش بواحد لا في بيرسونيل وكنحاول نقدم مجموعه من البراهين ومجموعه من الحجج على واحد الموضوع معين ودابا غندوزو واحد اكزرسيس دابليكاسيون هكذا باش تحاولوا تعرفوا كيفاش تكتبوا يعني موضوع concernant يعني بلان سامبل alors لو سوجي فهو تحط يعني في احدى يعني الامتحانات السابقه شنو قال لنا ليكسلافاج اللي هو الجهل pardon العبودية بليطو l'esclavage l'ignorance والجهل l'esclavage هي العبودية a été aboli au 20e siècle بمعنى راها تمسحات راها يعني ما بقاتش يعني في الأواخر ديال القرن العشرين par les Nations Unies يعني les Nations هما الأمم المتحدة شو معايا pensez-vous que l'esclavage a réellement disparu واش اش بان لك واش حقا بأن العبودية يعني حقا في الواقع ديالنا اختفت او سو كاش-t-il encore sous d'autres formes او لا مازال مخبيه باشكال اخرى شوف معايا بونزيفو شوف بونزيفو طونا بونزيفو اش بان لك في الموضوع يعني خاصنا نحاول نعبر بالراي ديالي الشخصي شنو هنايا شنو طلب منا rédiger un texte argumentatif dans lequel vous exprimez votre point de vue ou bien votre avis personnel point de vue ركزوا معايا
en présentant votre thèse وغتحاول تقدم الأطروحة ديالك appuyé par des arguments et illustré par des exemples وتبينا يعني quelques exemples. Donc هنايا طلبوا منا un texte argumentatif وعطاونا le point de vue ديالنا وطلبوا منا نعطيو des arguments وبعد des exemples. دونك فوالا هذا هو لو طابلو. انا ديجا كتبت هادشي باش نربح الوقت. عندي الارغيمون الاول اللي هو الارغيمون الثاني الارغيمون 3 كونسيرنو هذا الموضوع اللي هو ليكسلافاج. انا غنحاول يعني بيان فيدامون غنحاول ناخذ يعني لي مو كلي في هذا لو سوجي. عندي هو ليكسلافاج، لي مو كلي هو ليكسلافاج غندير لي سولينيي ونحطو عندي. دونك فوالا ليكسلافاج غنجي ندير كوبي وغنمشي للمنهجيه ديالي وغنبدا. sans aucun doute la thématique de l'esclavage coupé collé. Voilà غنحاول نديرها بكولور باش تبان لكم. Voilà est une ou bien est d'une valeur primordiale عندها واحد القيمه جوهريه. ainsi certains lui trouvent une explication. مثلا وحدين قالوا بان logique par exemple يعني explication logique. C'est bon. D'autres sont plutôt مثلا pessimistes يعني متشائمين par exemple من هذا الموضوع هذا. C'est bon. Par conséquent, la polémique tant éclatée entre les deux ne cesse de prendre l'envergure. D'ailleurs, قلنا بأن إذا كان الموضوع اللي هو masculin كندير كال، إذا كان الموضوع اللي هو féminin كندير كال. هذه اللي عندها 2 LE. Donc voilà. Quel serait donc notre avis à ce propos concernant ce sujet? Serons-nous du côté de la première partie ou de la deuxième? كنخليوها هكذا. هذه introduction facile على 4 نقاط. هاي 4 نقاط ضمنتيها. دابا ندوزو développement. Personnellement, je trouve انا غنعبر. Je trouve que le sujet نحاول نحط شنو؟ نحط اسم الموضوع اللي هو l'esclavage. Alors, l'esclavage بالنسبه لكم كيف داير نتوما؟ واش كيستحق ولا ما كيستحقش؟ هو كيستحق نهضر عليه. فوالا. انا بالنسبه لي كيستحق. Que l'esclavage mérite يستحق. انا يعني كيستحق نهضروا عليه او لا اتونسيون بارتيكولير. غنحط بان l'esclavage غنسولينيها باش تبان لكم. D'accord? Une attention particulière car il est parmi les sujets كيف دايرين؟ انا بالنسبه لي انا كيبانوا يعني غار نادرين. غنحاول نكتب بانهم غار نهضر عليهم. Voilà, dans notre vie quotidienne. Les sujets rares dans notre vie quotidienne. D'accord? Voilà. هي يعني la vie personnelle. La vie personnelle ولكن قلت انا ميريت خاصني نقول علاش ضروري. Par conséquent, je soutiens ma conviction de voir les choses, mon penchement par un certain nombre d'arguments, j'en cite à savoir. Alors d'abord, غتمشيو معايا الطابلو اللي حطيت هنايا ونقول لكم علاش اشنو قلت هنايا. D'abord, l'esclavage n'a pas totalement disparu du monde. حقا بأن العبودية راه يعني ما تختفاش في العالم ديالنا. Donc le travail des enfants constitue une vraie forme de l'esclavage puisque ces formes d'enfants sont obligés de travailler durement en deçà de leur capacité physique. قلت أول بأن العبودية راه ما تختفاش يعني في العالم ديالنا. بحالاش بأن le travail des enfants يعني الأطفال كيخدموا constitue une vraie forme de l'esclavage. فهما اصلا راهم كيمثلوا لنا يعني واحد الشكل من اشكال ديال العبوديه. puisque ces pauvres enfants لان رغم هاد الاطفال يعني اللي ما محتاجين او الفقراء sont obligés راهم ضرورة من واجب عليهم يخدموا durement يعني بواحد durement يعني بقصوحيه بهذا المعنى او بشده en deçà de leur capacité physique رغم انهم يعني ما عندهمش واحد القدره جسمانيه. الو غنمشي انايا غندير لا كوبيي فهكذا خاص نكون حافظ انا المنهجيه وخاص يبقى ليا غير لي زارغيمون كيفاش نجبدهم كوبيي ونحط هنايا. فوالا ها هي صافي كوبيي كولي ها هي بانت ليا شتي ها الارغيمون الاول نحاول ندير ليها شي كولور باش تبان لكم. Voilà, jaune. C'est bon. Alors ensuite, c'est le tableau. Ensuite, cet argent est incomparable avec le travail ardu de réaliser ces enfants, sans aucune garantie de leur sécurité. Ensuite, بأن المال اللي كياخذوه هاد الأطفال راه incomparable، راه يعني ما كيتساواش مع الترافاي اللي كيعطيو اللي كيحققوا هاد الأطفال sans aucune garantie de leur sécurité، وما عندهم حتى شي ضمانة على هذاك السلامة نتاعهم. غنحاول نعطي واحد الاكزامبل من نوفر رغم انه ما جاش معاه ولكن مهم غير نبين لكم. L'on peut citer de l'œuvre de Candide que Cunégonde a été servi et fait
les tâches ménagères chez les jésuites. Voilà. فوالا لو بروف نتاعك ملي غيشوف هاد لاغيمون هكذا وفي اكزومبل، يعني الشابو غيحترمك، غيعطيك لاتونسيون، غيعطيك يعني غيعطيك نقطتك. دونك فوالا يعني هنايا فريمون كونديد. شفنا يعني في لوفر دو كونديد والاوبتيميزم بان كونيغوند كانت كتخدم، كانت كدير لي طاش يعني اعمال ديال الطبخ من عندك اليهودي. داكوغ غنمشي ندير لها كوبيي كوبيي وندير لها كولي. فوالا لان اس اكزومبل اس ارغيومون. فوالا فوالا كيما لاحظتوا معايا شو الجماليه كيف جات يعني هاد الكتابه. فوالا كوبيي كولي. فوالا شفتوا معايا. وبقى لي اخيرا اللي هو لاغيمون 3 تا هو غنعبر عليه بالطريقه ديالي. وانا غنمشي يعني للطابلو. enfin quand بالنسبة à la prostitution des filles دعارة الفتيات il va sans dire qu'elles sont victimes des réseaux mafieux en Europe. يعني لابد أن نقول بأنهم فراهم الضحايا ديالاش ديال الشبكات يعني المافيوزية اللي كاينة في أوروبا. Elles sont vendues et transportées vers d'autres pays où ce commerce fleurit. فهما كيتباعوا كيتشراو كيتنقلوا يعني لبلدان آخرين والتجارة مازال مزدهرة. Ils sont obligés elles هما الفتيات اللي كيدخلوا للطهارة. Ils sont obligés de vendre leur corps. فهما يعني ولاو obligés يعني يبيعوا الأجسام تاعهم أو لحمهم بالمعنى. Et si elles refusent وإلا رفضوا elles risquent leur vie يعني كيحاولوا يخاطروا بحياتهم. Plusieurs filles de l'Europe de l'Est يعني بزاف الفتيات يعني كاين في l'Est en fait كاين في يعني في أوروبا cherchant du travail à l'Union européenne finissent dans des maisons de prostitution. لأن en fait راه هذا الواقع ديالنا كنشوف بأن الفتيات اللي كيمشيو مثلا لأوروبا مثلا ما عندهم لا حنين لا رحيم، ما عندهم لا اللي يقوم بهم، ما عندهم يعني لا والدين، ما عندهم حتى شي حاجة، راهم يعني ما كيلقاوش مثلا لو ترافاي، كيلتجئوا يعني للدعارة لي ميزون دو بروستيتيسيون. مع الاسف الشديد لان هذا رقم ولا يعني خيالي حسب احصائيات اللي كانت دازت 2019. دونك فوالا هذا ارغيومون الاخر غنمشي ندير لها كوبيي. فوالا كوليت. فوالا وهنا عبرت الطريقه ديالي يعني بطريقه اللي هي فاسيلمون. خاصني نكون غير ضابط يعني لو سوجي واش بيوصل ليا. فوالا فوالا لا كولور جون وهنا عطيت لي زاكيمون ديالي. فوالا لاحظت معايا. ونمشي لا كونكلوزيون غتبقى لي ساهله كون بونجور. Finalement, il s'est avéré que le sujet de l'esclavage, on نذكر يعني بالاسم ديال l'esclavage. Voilà, copier, on dit le coller, nécessite une attention particulière car il a montré son importance. يعني vraiment بين لي الأهمية ديالو يعني في المجتمع ديالنا حقا. Voilà. قلت أنا importance, donc voilà, c'est pourquoi il faut lui accorder bien sûr خاصو يعني واحد لا فالور يعني نحدوا من هذا الانتشار ديال هذا المشكل هذا. Il faut lui accorder une grande valeur estimable. Et voilà mes chers amis, mes chers candidats, j'espère تكونوا استفدتوا معايا في هذا لا فيديو. j'espère encore une fois تكونوا يعني عرفتوا كيفاش كنعبروا على واحد الموضوع معين. خاصنا نكونوا نعرفوا كيفاش نجبدوا لي زارغيمون. ان شاء الله. Alors la prochaine ou bien le prochain live, je vais vous montrer comment trouver les arguments concernant n'importe quel sujet. Alors ce sera bientôt, on se reverra Inch'Allah, une autre leçon, d'accord? Alors bon courage.